ارحبوا، السلام عليكم يا جماعة، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير يا جماعة. اليوم جيناكم فيديو الفرق بين جيشين من اقوى الجيوش العربية، واللي هم الجيش العراقي على زمن المهيب الركن صدام حسين، والجيش المصري الباسل حاليا. طبعا يا جماعة بهذا المقطع راح نستعرض عدد القوات البرية والبحرية والجوية مع العتاد الحربي والبري والبحري والجوي. طبعا يا جماعة لا تنسوا انه هذه المقارنة على دور الزمن مهيب الركن صدام حسين قديما، يعني قبل 30 سنة، والجيش المصري اليوم. الآن نبدأ يا جماعة في ترتيب الجيوش. الجيش العراقي كان على دور المهيب الركن صدام حسين الأول عربيا والرابع عالميا. أما الجيش المصري فهو الآن الأول عربيا لكن التاسع عالميا. أما بالنسبة للحروب التي خاضها الجيش العراقي حديثا، عام 1967 ضد إسرائيل، و1980 ضد إيران، و1990 غزو الكويت. أما بالنسبة للحروب التي خاضها الجيش المصري فهي 5 حروب ضد إسرائيل ما بين عام 1948 حتى عام 1973، ومن بعدها شارك في تحرير الكويت عام 1991. أما الآن نبدأ باستعراض القوات البرية العراقية. القوات البرية العراقية كانت تملك 350 ألف مقاتل و100 ألف مقاتل احتياط. تمتلك القوات البرية العراقية 7 فيالق، 3 فرق مدرعة، و11 فرقة ميكانيكية، و6 فرق حرس جمهوري، و4 ألوية حرس جمهوري خاص، و5 ألوية فدائيين، و2 ألوية قوات خاصة. أما القوات البرية المصرية فهي تمتلك 700 ألف مقاتل و100 ألف مقاتل احتياط. كما تمتلك القوات المصرية البرية 6 فيالق، 4 فرق مدرعة، و13 فرقة ميكانيكية، و7 فرق حرس جمهوري، و6 ألوية حرس جمهوري خاص، و4 فدائيين، 4 ألوية فدائيين، و4 ألوية قوات خاصة. الآن نأتي إلى الدبابات. الجيش العراقي على دور المهيب الركن صدام حسين كان يمتلك 2600 دبابة، و400 عربة استطلاع، وكان يمتلك 1200 مدرعة قتال، وأيضا يمتلك 1800 مدرعة نقل جنود، و1000 مدفعية مقطورة. أما الجيش المصري حديثا فهو يمتلك 4245 دبابة، و1150 عربة استطلاع. كما يمتلك أيضا 2313 مدرعة قتال. كما يمتلك أيضا 1530 مدرعة ناقلة للجنود، و2075 مدفعية مقطورة. أما الآن نأتي إلى القوات الجوية. القوات الجوية العراقية كانت تملك 20,000 جندي مقاتل، و1050 طائرة حربية. كانت تمتلك 316 طائرة مقاتلة، و130 طائرة قاذفة مقاتلة، و5 طائرات استطلاع. أما القوات البحرية المصرية فهي تمتلك 50,000 جندي، و1200 طائرة حربية، وتمتلك 400 طائرة مقاتلة، و200 طائرة قاذفة مقاتلة، و50 طائرة استطلاع. أما القوات البحرية على دور المهيب الركن صدام حسين كانت تمتلك 5000 مقاتلا، و200 قطعة بحرية حربية. أما بالنسبة للقوات المصرية البحرية اليوم فهي تمتلك 20,000 مقاتل، و1343 قطعة بحرية حربية، وأضف إلى ذلك الغواصات وحملات الطائرات. الرئيس العراقي صدام حسين المجيد كان يمتلك أعلى رتبة في العالم وهي مهيب ركن، وهذه الرتبة لم يمتلكها رئيسا من قبل. الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي رتبة عسكرية وهي مشير. هون كان وصل معكم نهاية الفيديو يا جماعة. راح أترك لكم التعليقات بوجهة نظركم أنه جيش من الجيوش أقوى. ويا جماعة كل واحد إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك للفيديو والاشتراك بالقناة إذا مو مشتركين. أما الآن راح أترك لكم استقبال الرئيس بوتين لمهيب الركن صدام حسين.
جيشك راعب